تطاول ليلك بالأثمد ونام الخلي ولم ترقدي وباتت له ليلة كليلات ذي العائر الأرمد وذلك من نبأ جاءني وخبرته عن أبي الأسود ولو عن نثى غيره جاءني وجرح اللسان كجرح اليد لقلت من القول ما لا يزال يؤثر عني يد المسند بأي علاقاتنا ترغبون أعن دام عمرو على مرثدي فإن تدفنوا الداء لا نخفه وإن تبعثوا الحرب لا نقعد وإن تقتلونا نقتلكم وإن تقصدوا لدم نقصد متى عهدنا بطعان الكمات والحمد والمجد والسؤدد وبني القباب وملء الجفان والنار والحطب المفأد وأعددت للحرب والثابة جواد المحثات والمرود سبوحا جموحا وإحضارها كمعمعة السعف الموقد ومشدودة السك موضونة تضاءل في الطي كالمبرد تفيض على المرء أردانها كفيض الأتي على الجدجد ومضطردا كارشاء الجرور من خلب النخلة الأجرد وذا شطب غامضا كلمه إذا صاب بالعظم لم ينأدي